Coucou tout le monde, je suis Akko, مرحبا بكم في لاشين ديالنا، مرحبا بكم dans une nouvelle vidéo تاع لا سيري اساسيات العناية بالبشرة. pour les gens اللي جدد مرحبا بكم في لاشين ديالنا. اذا ما على بالكمش انا واسماء انا دايرين اون سيري، هي اللي دايره اون سيري تهضر على اساسيات المكياج، وانا اللي دايره اون سيري نهضروا على اساسيات العنايه بالبشره. الفيديو اللي فاتت درنا كيفاش تعرفوا نوع البشره ديالكم، تما اذا ما تعرفوش ولا ما على بالكمش ولا حبيتوا تعرفوا عفايس جدد فنحطها لكم لتحتها ولا الفوق. ان توكا تلقاو لا بلاي ليست في لا بار دافورماسيون، لا بلاي ليست تاع العنايه بالبشره ولا بلاي ليست تاع تاع اساسيات المكياج. اي بيان سور ما تنساوش باش من جهه نتلف لي عبزوا ابوني اذا عجبكم لو كونتوني، وعبزوا سورتو في لا كلوش، عبزوا في هذيك لا كلوش باش اشاك فوا نديرو فيديو تخرجكم نوتيفيكاسيون، ما تقعدوش تحوسوا تقولوا يا درا لي توينز داروا فيديو ولا ما داروش. لازم تعبزوا في لا كلوش باش اشاك فوا نديرو فيديو جديد ان شاء الله يخرج لكم هكايا نوتيفيكاسيون في التليفون تقول لكم باللي جو واتش اور فيديو توينز داروا فيديو، روحوا شوفوها. كما قلنا لا فيديو تاع اليوم راح تكون على كيفاش نظفوا البشره ديالنا. ما عرفنا نوع البشره ديالنا لازم نعرفوا كيفاش ننظفوها، لازم كامل كاع كيما راكم تشوفوا لا فيديو كي تكملوا هاد لا فيديو تخرجوا بأون ايدي اللي هي لازم تعرفوا بلي تنظيف البشره يكون زوج مراحل، يكون فيه زوج مراحل. المرحله الاولى هي نحو المكياج لو ديماكياج، ميم كي ما تكونوش دايرين ميكاب دوك نهضر لكم عليها. والمرحله الدوزيام ننظفوا وجهنا بان جل نيتوايون لي بيان سور يخرج على نوع البشره ديالنا. ميم لو برودوي اللي نديرو به ديماكيون لو برودوي ديماكيون باردون لازم يكون على حساب نوع البشره ديالنا. هاد لا ميثود يسموها دابل كلينزينغ، حاب يقول كلينزينغ معناتها تنظيف، دابل معناتها اون دوبل، تما راح ننظفوا لاكو تاعنا اون دو فوا. كابا تجيكم شويه هكا تقولوا كيفاه ومنا بزاف وانا ندير غير بلو ميسيلار تنحي لي كلش ما نسحقش. جوزي بلو ميسيلار زعما نهار تكوني دايره ميكاب بزاف جوزي غير بلو ميسيلار ومن بعد كحكمي ان كوطون ديري فيه الماء ولا ما على باليش واش ديري فيه مسحيه تلقايه ماغون. ماشي معناتها هذاك لو برودوي لو دوزيام برودوي اللي درتيه معناتها زاد نحالك، نو معناتها لو برودوي لوي ميم لي نورمالمون يكون ديماكيون ما داش خدمتو نتيا جو ما نقيتيش لاكو تاعك بيان كوم يفو. معناتها لازم نحو الميكاب ديالنا بيان ومن بعد كي تجوزي واش معناتها بيان معناتها من بعد كي تجوزي بان كوطون ولا نابورت كال حاجه ما تقعدي حتى تخاس تاع المكياج. من بعد ندوزو للتنظيف. نبداو بطرق ازاله المكياج. طرق ازاله المكياج عندكم ان لي ديماكيون كاع تعرفوه، تحكموا لو لي في ان كوطون ولا تقدروا ميم في تدو شويه في يدكم. انا ما عنديش لو لي مي لي برودوي الاخرين حنوريهم لكم، مي لو لي ما عنديش باسكو ما يخرجش على مون تيب دو بو. لي يخرجوا سورتو على لي بو سونسيبل وعلى لي بو سيش. تحكموا شويه ديروها في يدكم وتماسيوه، راح يذوب هذه لا ماتيغ، راح يذوب لو سيبوم هذاك اللي كاين فوق لا بو، العرق لا بوليسيون كاع يجبدوا على بها. لازم ديماكيو يجبدوا كاع هذوك لي زامبورتي ينحيوهم من وجهنا باش من بعد نقدروا ننظفوه. كيما قلت لكم كاين لو لي ديماكيون، كاين بليزيور مارك، كل واحد يدير لا مارك اللي تساعدو لا مارك اللي يحبها، سي دي بريفيرونس. المهم تتبعوا لو تيب دو بو تاعكم. كي تروحي تشري ان لي ولا تشري نيمبورط كيل برودوي اقراي بور بو غراس، بور بو سيج، بور بو بون بور بو سونسيبل يقدر يخرج على تو تيب دو بو. بصح يعني سيل فو بلاي اشرو لي برودوي ولا استعملوا لي برودوي اللي يخرجوا على نوع البشره ديالكم. كيما قلنا لو لي ديماكيون ومن بعد يجوا لي او ميسيلار. بور لي او ميسيلار جو بونس كاع تعرفوهم، كاع جو بونس كاع استعملتوهم. انا مي بريفيري هما تاع بيوديرما، جي ادوري تاع بيوديرما وتاع ميكسا عجبوني كاع باسكو يجو الاخرين ديالهم جو كبار عندهم صغار. بصح انا جو بريفير نشري او ميسيلار كبيره باش ما نقعدش جايه نشري. شوفوا لي نيتوايون و لي او ميسيلار ما نحبش نقعد نهار كاع ميم شامبو ما نحبش نقعد نهار كاع نشري فيهم. نحب نشري عفسه كبيره تقعد لي وما نقعدش نتجارى وراهم. واش ندير؟ جو برون شويه نديركم هنايا ان بتي كليب. جو برون شويه في ان كوطون. انا بيرسونيلمون نستعمل لي كوطون ريوتيليزابل. نسيو نكونوا شويه ايكو فريندلي، نعاونوا البيئه ديالنا، ما نديروش بزاف لي ديشي. تما ما نستعملوش لي كوطون اللي تستعملي جوست اون فوا ابري ترميه. نستعملوا لي كوطون ريوتيليزابل. كاين بليزيور مارك، كاين بزاف ديالهم يبيعوهم، تلقاهم في عند اللي يبيعوا لي تروك ارتيزانال لي تو. و نحط لكم انا تحت منين شريتي دياولي. الوغ هاهم كيفاش جايين. غوز عندي واحد
غوز وواحد بلون هاملي، كاين اللي صغار وكاين اللي كبار، كاين ميم واحد اخرين ماشي هكايا، كاين اللي جايين رقاق عليهم جايين مخدومين بقماش. اذا تتبعوا ماي انستغرام، في مون انستغرام نوريكم اشافا كيفاش نديماكي ونوريكم دي زاستوس كيفاش تقدروا ترومبلاسيو هادو العفايس بعفايس واحد اخرين. تبعوني في انستغرام نحطها لكم لتحت. كيما قلت لكم جو برون مون كوتون نحط فيه نشمخو. انا جو بريفير نشمخو قبل ومن بعد نديرلو شويه اوميتيلر، باسكو لو كان نخليه هكا ناشف يشرب بزاف الاوميتيلر ونلقى روحي نستعمل بزاف لا ماتير. دوكا ندوزو لي دو برودوي الاخرين. لي دو برودوي الاخرين هما هاد الزوج. بون ماشي هاد الزوج، يعني سي لو كونسيبت ان بور ديماكيون اي اون ويل ديماكيونت. لا مارك كيما قلت لكم نقولها لكم نعاودها لكم، ديروا نابورت لي مارك تحبوها ولا مارك اللي يساعدوكم. انا نهضر على لي مارك اللي سيتهم، على لي برودوي اللي سيتهم، ما نقدرش نهضر على العسل اللي ما سيتهاش. الوغ لو بور ديماكيون لويل ديماكيونت سي ابوبري سي لو ميم كونسيبت، برك هذه جايه اون فورم دو بور وهذا جايه زيت. بصح الزيت ماشي كيما زيت الزيتون ولا زيت الخروع ولا زيت هذوك الزيوت، لا هذوك من بعد نحكي لكم عليهم. الوغ هادوما سبيسيال. شوفوا انا جو بريفير نستعمل هاد لي برودوي لي سبيسيال مخدومين سبيسيال بور هذيك الحاجه. زعما حبيت نديماكيي جو برون ان برودوي سبيسيال ديماكيون، حبيت نيطوايي ندير ان برودوي سبيسيال بور نيطوايي مون فيزاج ولا نابورت كال حاجه. فهمنا؟ الوغ بور لو بور دوك ندير لكم هنايا ان تي كليب. تشوفوا بور لويل اي خلاص لي من ولا اذا لقيت لو كليب راني نديره لكم، باسكو وريته لكم ديجا في مي روتين. كيف تنحيو شويه تحطوا في اون بليس ما تحقوش بزاف. سكي بيان في هاد لي برودوي سي كو تستعملوه غير شويه ما يخلص لكمش ليه. تدو شويه لا ماتيير تحطوها في يدكم، فو ماسي هكايا على لو فيزاج بور لي زيو. والعسل اللي مليحه تاني سي كو ينحيو الواتر بروف ميك اب، ما ينحيو كاع الميك اب، ما يخليو والو. شوفوا في الكليب جو برون شويه سواء من الزيت ولا من لو بور. حنوريكم بالبور. جو برون شويه لو بور هذايا تاع ناتورا سيبيريكا. اون فيت سي لا بروميير فوا نستعمل ان بور وديجا j'ai adoré. La marque a de très bons produits. C'est le beurre blanc démaquillant pour peau normale ou mixte. Ça me يخرج على mon type de peau. ما عنديش une peau normale, ça عندي mixte grasse. Voilà. Vous prenez شوية من la matière, ديروا في يدكم هكا. Vous massez على كاع le visage. يدوب bien هذاك الميك اب. من بعد نشمخوا شوية يدنا ونعاودو ندوزو على لو فيزاج ديالنا. واش راح يدير كي يكون هاد الزيت ولا هاد لو بور ولا هاد لويل مخدوم سبيسيال تاع كي يقيسوا الماء يولي جوغ حليب، يولي جوغ ليكيد، تشوفوه هكا يولي بيض. هذه هي العسل المليحه في هاد لو تيب دو برودوي. على بها ما قلت لكمش استعملوا زيت الزيتون ولا هذوك الزيوت اللي موالفين الزيوت اللي عندنا، باسكو هذوك الزيت لو كان نستعملوها يخلي ان فيلم كغا على لابو تاعنا. كي نغسلو الزيت هذيك بالماء ماهيش حتروح، حتقعد في لابو تاعنا. وحنا نسيو نحو، نسيو نقو لابو تاعنا، ماناش نسيو ماناش حابين نزيدو لها الزيت. تما اذا خرجت عليكم هذيك لا ميثود ديروها. مي انا جو ديكونساي تستعملوا هذوك لي زويل، سورتو l'huile de coco. C'est une huile comédogène راح تغلق لكم لي بور. على بالي بلي كاين سارتان بيرسون اللي يستعملوها اللي خرجت عليهم جو بونس هذوك عندهم اون بو نورمال، ما عندهمش اون بو امبيرفيكسيون ولا. مي كيما ديما نقول لكم كل واحد لابو تاعو، كل واحد واش يخرج عليه. انا نعطيكم لي كونساي وانتم ديروا على حسب لابو ديالكم. انا قلت لكم لو بور ديماكيون لويل ديماكيونت اي اون تري بون ميثود باش تنحيو بيان، سورتو بور لي في اللي ماكيو بزاف ولا عندكم اوكازيون ولا تنحي كلش. كي نقول لكم كلش انا هاد لا ميثود يعني تاع لو لي ولا لو ميسيلر ولا لويل ولا لو بور نستعملها كل يوم في الليل كي نكون ماكيي ولا كي ما نكونش ماكيي. بصح كي نكون ماكيي جو بريفير نستعمل ان بور. كي ما نكونش دايره ميك اب نكون دايره غير بروتيكسيون سولار ولا نستعمل غير يونو ميسيلر ونمسح وجهي ومن بعد نغسلو. Pour mes produits favoris نحط لكم تحت في لا بار d'information، نحط لكم لي اوميسيلار فافوري ديالي، نحط لكم لي زويل تاني، نحط لكم اسمهم. اون فيت بور لي زويل استعملت زوج لو كليرز هدايا. هذا بروميير فوا صافي 3 ans ولا ملي تعرفت على هاد لا ميثود تاع الكلينزينغ تاع تنظيف البشره هي بالزيت. استعملت هذا ومن بعد استعملت تاع ديرماكول. ما باش اسكو يجيبو في الجزائر تما بها ما حبيت نهضر لكم عليه. مي فوالا جوست باش تعرفوا لو كونسيبت. كاين بليزيور مارك، كاين بليزيور مارك هنا في الجزائر. مي انا بيرسونيلمون هادو هما لي مارك اللي استعملتهم. كما نحينا الميك اب ديالنا لابو تاعنا نيطويناها بيان كما راكم تشوفوا. وريت لكم لو تيكليب هذاك. ندوزو دوكا للتنظيف.
تنظيف بيان سور نستعملوا ان جيل نيتوايون. كاين بليزيور، كاين اللي يحبوا يستعملوا، كاين بليزيور تيب دو كاين جيل، كاين كريم، كل واحد يدير على حسب واش يحب. مي انا دو بريفيرونس، انا جو بريفير بلوتو نستعمل ان جيل نيتوايون. لي جيل نيتوايون اللي نستعملو سي لو فيشي فيتو ديرم سوليسيون. هذا بور مون تيب دو بو، مكتوب بور بو غراس. وين راهي هذيك مكتوبه هنا؟ دائما نساوي المكتوب دائما. فوالا بور بو ا توندونس اكنيك، تما انا نستعمل على حساب نوع البشره ديالي. اللي جوست مانيفيك، هضرت لكم عليه في انستغرام، قلت لكم بلي سي مون جيل نيتوايون بريفيري. كاين هذا، كاين تاع تاني افا كلار تاع لا روش بوزي، كاين تاع بيوديرما، كاين بزاف. المهم تبعوا نوع البشره ديالكم، جوبونس تكونوا غود. الوغ جو برون شويه من لو جيل نيتوايون نديرو في ما لونا ميني توف ما فوريو. Vous n'êtes pas obligé d'avoir la Foreo, mais انايا راني نوريكم انا واش ندير. انا كل يوم في الليل نستعمل ما فوريو. alors je prends شويه كما كنتو تشوفوا في الكليب et je masse ندور هكايا على مون فيزاج. ce qui est bien في la Foreo c'est que تقعد شاعله pendant 1 minute. تحقوا تغسلوا وجهكم pendant 1 minute وانتوما هكا فو ماسي ليجيرمون على لو فيزاج تاعكم. اذا عندكم اون بروس نيتوايونت ماشي لازم تكون هادي استعملوها، بصح روحوا بلا عقل على لابو تاعكم، ما تقعدوش هكا ما تحكوش على بها. درنا ليتاب تاع لويل ولا تاع لو بور ولا تاع لو ميسيلير، نحينا الميك اب ديالنا باش دوكا نقيو لابو تاعنا بلا عقل، ما نقعدوش نحكوها، ما حتى عرفت تتحك بلا عقل هكا اون ماسون ليجيرمون. اذا استعملتو لا بروس نيتوايونت، انا وريت لكم الكليب كيفاش نستعمل انا لا بروس نيتوايونت تاعي، ولا تقدروا تدو شويه. دوك نوريكم ثاني ان اوتر كليب. تدو شويه في يدكم فو ماسي هكا تشمخوه، فو ماسي فو ماسي فو ماسي، ديروا هذيك الرغوه هذيك باسكو نسحقوا هذيك الرغوه. جو بريفير هاد لا ميثود، ديروا الرغوه في يدكم بيان، ومن بعد هذيك لاموس هذيك دوزوها على لابو تاعكم وتماسيوها. جو بريفير ديروا الرغوه هذيك، ديروا الاحتكاك هذاك في يديكم، من بعد تروحوا تماسيو برك في وجهكم. على لو كان نستعملوا لو جيل نيتوايون هكاك في يدنا ونروحوا نحكوه على وجهنا، نديروا الاحتكاك مع لابو ديالنا باش نديروا هذيك الرغوه. باسكو شوفوا pour ne pas irriter la peau تاعنا نسيو نقصوا كاع هذيك لو موفمون تاع الاحتكاك وهذوك باسكو راح سورتو بور لي في اللي عندهم لي بوطون راح فوزالي ايريتي لا بو تاعكم، راح تزيدوا تهيجوها. وحنايا كي نيطويوها لازم تكون يعني وقت لينا تاعنا حنا اللي نحسوا روحنا اليز، لا بو ما تحس روحها اغريسي، لا بو تحس روحها اليز. تسمى نديماكيو دي برودوي دو بالعقل، ما نمسحوش فور، ونغسلو تاني كيف دوسمون هكا بلا عقل، مامش نديرو مورانا نورمال 1 مينوت برك وتجوز ليه هكايا فو ماسي فو ماسي فو ماسي. و بيان سور اذا تماكيو تحت هنا في رقبتكم تجوزو لو ديماكيون و لو جيل نيتوايون تاني لهنا، من بعد نغسلو ونديرو لي سوان تاعنا الاخرين. اي فوالا هكا نكونو كملنا لا فيديو. اذا حبيتو تشوفوا لي روتين اللي نديرهم روحوا ضربوا طلا في ماي انستغرام، سواء انا ولا بسمه توينز بيوتي كورنر ولا توينز بيوتي كورنر 2 اللي تلقاوني انايا تما. بصح روحوا ضربوا طلا عند بسمه ثاني دير لكم لي روتين. درت لكم ان فيت اون فيديو في اي جي تي في الا بيان اكسبليكي كاع لا روتين ديالها. الوغ نحط لكم لو لين تحت، روحوا شوفوها باسكو على بالي بلي تفيدكم وتعجبكم، باسكو الا بيان اكسبليكي كاع لي زيتاب. اي بيان سور كيما قلت لكم ما تنساوش تابونيو في لاشين تحتها وتعبزوا لا كلوش باش لا بروجين فيديو تخرج لكم. لا فيديو اللي حنديرها من بعد نخليكم نتوما تقولوا لي في لي كومونتير ولا انا نقول لكم. نتوما قولوا لي في لي كومونتير زعما شنو ها لا فيديو اللي راح تكون لا تروزيام فيديو. هي نورمالمون باينه بصح معايا انا ما تقدروش تعرفوا لا كابابل نخلطها لكم. هذا لا فراكم نتلاقاو في البروجين. باي باي.